السلام عليكم. عليكم السلام. عندنا حمله شبابية. اي. نريد نمنع السنة يدخلون كربلاء بشهر محرم الحرام. عجيب. ليش؟ هذا مستحيل، ما يصير هذا. ليش؟ احنا نريد الامان. ها؟ نريد الامان احنا. لا، مو كل السنة ارهابيين، صحيح؟ كل السنة ارهابيين. صحيح. خلاص. بس احنا نريد نمنعهم. السلام عليكم. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ حبيبي. نريد نمنع السنة دخول الكربلاء بشهر محرم الحرام. ليش؟ السنة بس تمنعهم يدخلون بشهر؟ نعم، نريد اساميكم توقيعات. ها؟ لا لا، بس سؤال. نريد نسوي حمله شبابية. حملة شباب نعم. ضد السنة؟ طبعا. من انت؟ هو احنا عندنا شباب، يعني مجموعة من الشباب. انت مقتنع بروحك بهذا الحكي يعني؟ ليش قاعد؟ ها؟ ليش قاعد؟ نريد الامان كربلاء. يعني هم اللي ضارين، هم اللي يفجرون بينا، مو؟ انت شنو رايك؟ لا، رايي، هذا رايي، رايي غلط. اي. رايي غلط. يعني انت ضد هذا الشيء؟ لا حبيبي، لا لا. شيل القطعة. وخر ايدك حبيبي. شيل هاي القطعة. وخر ايدك ذاك. شيل هاي القطعة. حبيبي، ما فيش حكي، ما فيش حكي. انا من كربلاء، انا من كربلاء. من كربلاء. موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك، في رباك، والحياة. وين اسمك الثلاثة؟ ما بيك تقول لي ما مقتنع أنا. ليش تضرب؟ ما مقتنعين ولا يسوون هاي السوالف هنا. ايش بيها؟ هل أراك، هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما، هل أراك في علاك تبلغ السماء، تبلغ السماء. نستاذ مجال مجال. حجي، اعذرنا على الموقف اللي صار. تجربه اجتماعيه، احنا كنا نحب السنه، كنا نحب الشيعه، احنا اصلا اسلام واحد، اسلام واحد. نريد نبين للناس انه اكو شخصيات. انا والله العظيم اسمك قالوا لنا شيعة سنة طائفية مدري شو. عمي شنو هالسوالف؟ شكرا، الله يقدم. ان شاء الله الله. موطني موطني، الشباب. الله يخليك. عندنا تجربه جديدة نريد نسويها من قبل شباب كربلاء، منع السنة دخول محافظة كربلاء في شهر محرم الحرام بالامان. اي. ومحتاجين اسمك وتوقيعك. ليش؟ حتى احنا بفكر اسمك. تجربه اجتماعية كاملة. هذا الشيء كان شكرا. السلام عليكم. عندنا حمله جديدة من الشباب، منع السنة دخول في شهر محرم الحرام. منع؟ بكربلاء. ليش منع؟ لان هم دا يفجرونا، احنا نريد الامان بكربلاء. منو قال لك يفجرون؟ ليش؟ لا، من اللي يفجرنا هسه؟ متطرفين يعني. يعني منو؟ غير اكو، بس احنا نريد نمنع هذا الشيء، بس ممكن اسمك وتوقيعك؟ لا تمنع دخولهم؟ نعم. على اي اساس تمنع دخولهم؟ يعني انت رافض هذا الشيء؟ دول اللي يجون. السلام عليكم خاله، بس ما رخصتك. اي، تفضل. السلام عليكم خاله. خاله، احنا عندنا مجموعة من الشباب طوروا فكرة انه منع السني يدخل في شهر محرم الحرام. لا، احنا ما نقبل. ليش؟ يعني الطائفية تصير. حتى لو مو هم اللي يفجرونا. لا حبيبي، الحسين جاء من اجل اصلاح وليس جاء من اجل الفتنة. ما فجركم، هاي فتنة طائفية، انا ما اقبل. ما تقبلين على هذا الشيء؟ خاله، احنا عندنا ما نقبل هذا الشيء. احنا اسلام واحد، ان شاء الله تجربه اجتماعية. الجلال والجمال شكراً. والسناء والبهاء في رباك، في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك. اشكرك خاله، الله يكثر من امثالك ان شاء الله. هل أراك. شكرا لك. السلام عليكم. أخوي، ممكن دقيقة من وقتك؟ احنا عندنا حملة نمنع السنة يدخلون محافظة كربلاء المقدسة على مود الأمان فقط. بس ممكن اسمك؟ تمنع السنة؟ اسمك الثلاثي؟ ليش؟ بس فهمني شنو القطع ما حبيبي، هم اللي يفجرونا، يعني احنا نريد الأمان. ليش مثلا هي الارض تمنع، هي محسوب بس للسنة، محسوب بس للشيعه؟ احنا بكربلاء، احنا كربلاء، احنا أهل كربلاء اصلا ضيوف على القاع، اصلا ضيوف احنا على أخوي، القاع، فانت مثل تمنع السنة ليش؟ بس دقيقة، تريد تتفلسف براسي هيك او ثقافة، لو ترجع للسوق احنا ما نريدهم. ليش مثلا يعني ليش ما تلزم السنة؟ احنا على مود الامان، جايتك زيارة، جايتك زيارة. لو جاتنا زيارة احنا بس اسمك الثلاثي. بس لحظه، شنو اسم الثمان؟ شنو تريد تسوي؟ حتى نوصل صوت للناس. ليش توصل صوت؟ انا ما اقتنع، انا ما عندي، انا ببغداد عاشرتهم 4 سنوات، سنة ومسيح، كل الطوائف عاشرت، ما شفت اي شيء مشكلة عندهم. اخوي، اظل نسوي السوالف. شنو ليش؟ احنا نريد نوصل صوت للناس. شو توصل صوتك؟ اوصل صوت انه ما نريد سنة يجون كربلاء. حبيبي، احنا نريد البلد يتطور، احنا ما تهمنا هاي الطائفيه، انتم هاي بالنسبة لكم تريدوها تسوي. بس لا تدفع، لا تدفع، لا اصلا ما تدفع. نقتنع. بس لا تدفع. لا، ما مقتنع بالفكرة اصلا. لا تقتنع، لا تقتنع التهجير بالفكرة. الحين انا ما اريد يعني لا تقتنع بالفكرة. تاخذ فكرة. انا ما مقتنع به، التهجير هم الغي حبيبي. لا تسجيل، هذا تسجيل. هذا التسجيل. ما الغي، ما الغي، يمكن انت مو مثقف، غيرك مثقف. ليش مو مثقف؟ غيرك مثقف يمكن. انا مهندس، واذا ما عندك غير شيء ليش؟ على عيني وراسي مهندس انت. حبيبي، اخريك شنو دفع انت؟ قول لي ما مقتنع، قول لي ما مقتنع بالفكره، قول لي ما مقتنع بالفكره. موطني موطني، الجلال والجمال. بس دقيقة دقيقه، تجربه اجتماعيه، تجربه اجتماعيه. مش هيك عصب. تجربه اجتماعية حبيبي، شنو السالفة؟ شكرا لك حبيبي، اشكرك انا جزيل الشكر. انا ما اتوقع من هالكربلاء نطلع نحكي، بس احنا هالكربلاء يعني متعزين، كل شيء يجينا، محافظات يجونا. على عيننا وراسنا، نستضيفهم احنا.